متروك، حامل وطنك قلب وروح، حامل وطنك قلب وروح، ومنك عطر المجد يفوح، عطر تراب اللبناني. وكل ما بتطل وزع حب عالكل، وزع حبك عالكل، والايدين عليك تدل، وتعرف انك لبناني. Okay. تضرب على بس؟ الأميرة رجعت من ديزني لاند بتساقط الماء هيك على وجهها. ما نمنا، ما نمنا عن جد. كاو. يلا قوموا تشوف بدي غنية. بصير اروح اشرب مي؟ ايه اكيد. ارجع يعني؟ ايه اكيد، بدي اشتغل كل الاغاني شوي شوي انا وياك حتفوت بالجو. في غنية لو حتى حياخذني العالم. هيدي لقطتها بايدك وين؟ شو اسمها؟ لو حتى حيرفضني العالم. ما بتعرفوها؟ سمعتها بس يعني انه انا بحياتي غنيتها بس مش عارفة. بعدين هاي ليلى غفران يعني. ايه so كثير كثير بحبها، كثير بحب صوتها، بس بحس طبقاتها عالية كثير. بس منا عالية الغنية. والله؟ بالعكس عنا مشكلة انه شوي واطي. والله؟ توصل على السول لتحت يعني. طب منيح لكن اسمعوا. طب يعني شو معنى هاي؟ ليش مش اسهلها لك مثلا؟ كثير حلوة. حاول تفكر انت ليه. يلا. شاركونا مع بعضكم، تعالوا قربوا لعند البيت، قربوا الكريستين. ايه حتى يرفضني العالم لا يمكن ارجع لك. أغنية أغنية صح، هاي أغنية معنى الكلمة. غنوا لي مقام. آه. آه. بس انتقل الغنية على الصبا. يسمعكم. لو حتى حيرفضني العالم، لا يمكن أردك ما لم ما لم ما لم ترجوني قدام الناس وعيونك تبكي بأحساس، وعيونك تبكي بإحساس، كورد. وعيونك تبكي بإحساس، وتحس إن أنا حواء آدم. تحس إن أنا حواء آدم. لو حتى حيرفضني العالم لا يمكن أرجع لك. لا يمكن، شدوا النوت، لا يمكن أرجع لك يا لم ما لم يعني هيدي اعلى note بس بكل غنية. دون لا يمكن أرجع لك ما لم ترجوني قدام الناس وعيونك تبكي بإحساس وتحس إن أنا حواء، تحس إن أنا حواء، بس سيبوا هون نوتين. وتحس إن أنا حواء. شو هذا المقام؟ شو هذا المقام؟ أي واحد؟ خليط. هذا المقام. أول واحد. اول واحد هو حجاز كاركور. هذا صبا؟ ليش هيك زنك؟ هلا بايخ ليش؟ شو؟ كثير نكد. حجاز؟ لا الصبا الاخر هذا. هذا لانه صبا صغير، مقام صبا اسمه صبا زمزمه صغير. الصبا كله على بعضه نكد. هذا نكد كثير. منه شرقي، نكد لانه انت بدنتك بدها تسمعه هيك. صح. بدك تسمع الربع لحتى تفهمه، هذا الصبا صغير. لو حتى هيرفضني لا.